عمركم فكرتوا كيفاش المطورين كيحركوا الشخصية داخل اللعبه؟ هادشي غادي نعرفوا في هذا الفيديو هذا، تبع معايا. من بعد ما جبنا ال animation ديالنا الثاني اللي غادي ندير دابا IDLE O ديال ال jump، غادي نبدا ندير هاد الخطوات هادو. غنمشي عند ال animation ديال ال jump، غنمشي عند ال inspector، غادي نفتح pixel per unit، غادي نعطيها 16، وغادي ننزل تحت عند filter mode وغادي نعطيها point no filter، وغنمشي غندير apply. وموراها غادي نفتح open editor sprite، وغادي نمشي غادي نبرك على ديك slice، غادي نخليها اوتوماتيك، وغنبرك على slice باش تقطع لي ال animation per frame. وموراها غندير apply les frames ديالي من ال animation، غادي نجرهم وغادي نحطهم على اللاعب ديالي في hierarchy، وغادي تفتح عندي ال dossier، وغادي نعطي السمير هاد ال animation هذا اللي غادي يكون هو jump animation، وغادي نبرك على select، وغادي نمشي عند ال table ديال ال animation، وغادي نلقى هاد jump animation راه تزاد عندي تمايا. كذلك نفس الحاجة غادي نديرها ال animation ديال IDLE، نفس الحاجة في البارامتر، ونفس الحاجة في ال editor sprite، ونفس الحاجة باش غادي ندخل هاد ال animation وال character ديالي، يعني drag and drop، وغادي تحط dossier save، وهكا غادي يكونوا عندنا ال animation ديالنا واجدين. وغادي نمشي عند animation table وغادي نبرك على start، وكما كتشوفوا غادي نجرب كاع ال animation اللي دخلت واش خدامين ولا لا، وكما كتشوفوا هما هنا كاملين خدامين. وغادي نبركو على ال animation controller وغيفتح عندي ال animator table كما كتشوفوا هكا غادي تلقاوه نتوما. كاين اللي غيجي هاد ال animation controller شكون هو، راه درناه déjà، تعلمنا كيفاش نديروه في الفيديو اللي فات كاع داك الاول باش صاوبنا اول animation ديال ال walk. ولهنا نكون وصلنا لاخر الفيديو، ما تنسوش تفاعلوا معاه، وشكرا لكم بزاف كاع الناس اللي كتفاعلوا معايا، شكرا لكم بزاف، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.